السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير وبحلول شهر رمضان المبارك. وريال ستور عامل لكم عرض النهاردة لمتابعين الصفحة، عرض الجملة بسعر القطاع على الهيدفون البي ام 47 اللي بتدعم الكارت الميموري والبلوتوث، والسعر خيالي، السعر 120 داخل العرض لمتابعين الصفحة. وسمعونا الصلاة على سيدنا رسول الله. وطريق الشر رفضناها بنخاف الله.